السلام عليكم، نتمنى تكونوا كامل بخير وصحة جيدة يا رب. أنا في نعمة والحمد لله، ربي يدومها عليا وعليكم. إذا كنت غايبة عليكم على بالكم الزيادة تاعي، الحمد لله انتهت رحلتي وأقبلت أميرتي بكل صحة وعافية، الحمد لله على سلاكنا، وربي يفتح على كل وحدة واش راهي متمنية. جيت نطلع عليكم ب vlog خفيف هكا برك على واش جوزت في اليومين هذوك اللي ريحتهم. اذا هنا وصلت la clinique تاعي، جات الفرمليه طلعتني في l'ascenseur، ومن بعد عادي بدلت ودخلت direct لل bloc تاعي، زيدت وجابوا لي بنوتي بسم الله ما شاء الله، ربي يفرح كل وحده واش راهي متمنيه. الحق هنا وقت la visite جاو دارنا وجا الزوج تاعي، جاو يطلعوا كامل، جابوا لي البنوته معاهم في طريقهم، ودرت لكم شوية من الواش يعني clinique ما شاء الله، من les agents حتى الاطباء نظافة ويقيموا بك ما شاء الله. اذا صورت لكم مقتطفات من الاكل اللي كانوا يعطوه لنا، اذا باش تشوفوا باللي يقيموا بكم بالطبع ما شاء الله. اذا هنا بدينا ناكلو يومي deuxième jour بعد ما درنا العملية. الاكل تاعهم نقي بزاف وبنين ما شاء الله، وما من نظام ما من نظافة، كلش الله يبارك، الواحد ما عنده ما يقول. اذا درت لكم فيديو صغير برك، خطره الجاية نحكي معكم مليح اي تساؤلات تحبوهم. يعني جازت ما شاء الله الحمد لله، ربي يفتح على كل وحده ويفرحها بواش راهي متمنيه، وربي يرزق كل وحده ذرية صالحه ولا واش راهي في بالها. انا هنا كنت نوض باش نوقف على روحي مليح، من داك نغسل نبروسي سناني نمشي شوية، على بالكم العملية مليحة ليها المشية، قد ما تمشي مليح الواحد يطلع moral و، والحمد لله هانت وجازت ولله الشكر. اذا كان هذا فيديو خفيف لنهار اليوم، الى الملتقى ان شاء الله، في امان الله.